بالورد والياسمين جاو الخطابين، طالبين يد بنتكم لولدهم الغالي. جاو الخطابين بالحنة في اليدين، طالبين الوالدين في مولاة السالي. سلام الحب، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم كامل بخير وعلى خير. فيديو تاع اليوم جيت نبارطاجي معكم الفاتحة ديالي، الفاتحة مع حبيبي، مع الحب تاع حياتي. ما نكذبش عليكم، نتمنى ان شاء الله الكل وليا، نتمنى لكم ان شاء الله المكتوب المليح، وكل وحده ربي يلاقيها مع حب قلبها ان شاء الله. البنات، راكم تشوفوا هنايا، كانت 10 تاع الصباح، رحت عند راويه ميك اب. عبالكم باللي c'est la seule اللي تعرف الوجهي، c'est la seule اللي ترجعني vraiment شابه، و dédicace لزهره تاني parce que تهلات فيا ودارت لي la coiffure بزاف شابه. donc vraiment يتهلاو فيكم، راويه ترجعكم poupée. Sinon pour la tenue، كاين بزاف اللي سقساوني عليها، تلقاوها en location عند سارة ديرة. راح نخليكم le compte ديالها هنايا تاع انستغرام، الضربوا طلع عندها وتلقاوها. اي دارت لكم un code promo باسمي تنقص لكم le prix كي تقولوا لها جيتو من عندي. Sinon كي كملت البنات لبست، خرجت مع عند راويه، خرجت لابسه maquillée وكلش، دخلت للدار. شوفوا la famille تاعي كاع، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ما حبسوش مزغاريت، كامل قالوا لي شحال راكي شابه، الله يبارك، ما شاء الله، ولا غير انا وحده وعجبتني روحي. Sinon كي دخلت لقيت كلش واجد، الله يبارك، كيما راكم تشوفوا داروا لي طابله هنايا وين فيها البوفيه كامل، يعني les entrées كيما نقولوا، les salés، les tartelettes هادوك، المعجون تاع طباسايت وباش يتحلاو به، surtout les dattes fourrées بزاف جاو شابين، حبيتهم، كومونديتهم هنايا من عند وحده. Donc نخليكم le compte ديالها، كانت بعثت لي déjà وعجبوني، رحت كومونديت من عندها، دارت لي اسمو اسمي، وكومونديت من عندها تاني les tartelettes هادوما parce que vraiment الله يبارك ما شاء الله، صح بنان وبنه. وانايا هاد la journée ما كاش كيفاش نكوموندي n'importe quoi، j'ai commandé غير الحاجة العزيزه. اني بارطاجي معكم les comptes ديالهم par plaisir البنات باش نسيي نعاونكم، même مولات les salés. Donc نخليكم انا le compte ديالها، الله يبارك، كي ضربت طله في le compte وشفتها ما ندمتش عليها، كونسيوني بها، وكي دقتهم صح كي بعثتهم لي صباح، d'ailleurs جابوا لي دقتهم قبل ما يجوا les invités، ما شاء الله. شوفوا درت quatre modèles، après نزيد نوريكم sur انستغرام، mais ما شاء الله magnifique، ما عندي ما نقول، même les prix ديالها بزاف raisonnables. مولات les tartes toujours la même، دارت لي 3 موديل، درت fruits، citron، choco، الله يبارك ما شاء الله، والله غير انا وعجبوني، على بها je partage معكم avec plaisir. ماشي لازم تكون publicité ولا حاجه، كي تكون تنفع c'est avec plaisir. انا ماذا بيا نفيدكم هكا، بالك كاين des futures mariées حابين يستفادوا، يعرفوا des adresses شابين. Pour le salon ديالنا، كيما راكم تشوفوا كلش كان نقي، كلش كان شباب، الله يبارك ما شاء الله، حاجة كيما يقولوا، ما نكذبش عليكم، ما كاش كيما la famille. Ma famille لقيتها بزاف بزاف، surtout ma famille maternelle، paternelle، خالاتي، عماتي، الله يبارك ما شاء الله، كامل تهلاو ووقفوا لي و voilà. Donc كيما راكم تشوفوا استمتعوا باللحظه. شوفوا سيغما كيفاش هي قاعدة تستنى. Après موراها bien sûr بعث لي le monsieur، قال لي راني جاي، قال لي شوف هو يسكن juste à côté de moi، قال لي 5 minutes راني عندك. صح 5 minutes كانوا عندي، داروا حاله كلاكسون حتى شبع، كي هو كي son père، الله يبارك ما شاء الله، كان هايل الشباب هكا، بابا لاقاهم bien sûr. Et على بالكم البنات انا درت الفاتحه، donc كي كانوا نسا هكا مع les sucreries منا في ال début، تعرفوا كي حطينا لهم les jus قدامنا، هما قبل العصر، يعني مع العصر هكا قراو الفاتحه. Après une fois قراو الفاتحة قالوا لنا زغرتنا كامل، ومن بعد تيك موراها كي كملنا مع كيما قلت لكم sucré و salé، جابوا كاع خالاتي حطوا لي هنايا واش درت كامل comme gâteau traditionnel. Après تبعوني sur انستغرام نزيد نحط لكم plus de détails. وهنا تاني حبيت نوريكم le cake، صدقوني لو كان ما كانش بنين ما نهضرش كاع عليه. شوفوا ديفا كيك تعرفوها كامل، parce que même ma belle-sœur c'est une cliente عندها، donc بريفيراو كيما يقولوا يديروا لي le cake عندهم. هذه تاني ma belle-sœur هي اللي كومونداتها، والله ما على بالي وين البنات، mais ما شاء الله حاجة اللي كنت حابتها ومتمنيتها داروها لي. نتمنى لكم ان شاء الله une belle famille كيما ديالي، الله يبارك ما شاء الله. فرحت من ربي كتبني ليك، عرفت ننسى بصح انت unique. Mon rêve تكوني معايا، انا نصلي وانتيا مورايا، نعيش معاك قصة غرام، c'est-à-dire ma femme. فرحت من ربي كتبني ليك، عرفت ننسى بصح انت unique. Mon rêve تكوني معايا، impossible نسمح فيك انايا، نعيش معاك قصة غرام، c'est-à-dire ma femme. تستاهلي ندير معاك les vies de famille، كل صباح نشوفك قدامي، يا ليلي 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 ليلي. هذا وعد عمري و je te promets، نحلف انا ما نغبنك jamais، ليلي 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 ليلي. لو كان الصيف Et bien sûr après ما راحوا درنا حاله في الدار. شوفوا انا la musique ما درتهاش كي كانوا عندي ناس داري، ولا كنت حابة كلشي يجوز بالطباع، ما كاش خالوطه، ما كاش الهراج. Je voulais شغل حبيت نستمتع بهذيك اللحظه، donc الموسيقى خليتها غير مع la famille ديالي، روبناها كي راحوا. هاد la vidéo حبيت نبارطاجيها معكم باش تشوفوا à peu près كيفاش جازت الفتحة ديالي، parce qu'on n'a pas fait des fiançailles. Les fiançailles خليناهم نهار العرس ان شاء الله، mais درنا هكا فال خفيف كيما يقولوا. جازت ما شاء الله. والله يا البنات، نتمنى لكم ان شاء الله المكتوب المليح، وان شاء الله ربي يلاقيكم مع اللي راهو حابو قلبكم. نجيبها انه شافوا فيا قلنا هاي سويفي خليها من ويفي ديرها امور. À la fin تاع la vidéo حبيت دوكا تخلوا لي تعليقات ديالكم، les commentaires ديالكم، قولوا لي واش رايكم، واش عجبكم، واش ما عجبكمش. وماذا بيا تاني ان شاء الله كما يقولون ندعي لكم من قلبي، اللي مازال ما جاش مكتوبها ربي يجيب لها مكتوبها، واللي ما يعرفونيش يجوا يتبعوني sur Instagram، partager معكم كلش كلش. نحبكم ونموت عليكم.